عارف إن كلمة صغيرة في حياتنا اليومية ممكن تغير مصيرنا للأبد؟ تعال ناخد موقف من حياتنا ونشوف التاريخ قال إيه. ممكن كذبة صغيرة تفتكرها هتعدي، لكن عند ربنا دي ممكن تفتح باب ندم ما يتقفلش. تخيل معايا أمك تسألك كنت فين؟ فتقول كلمة صغيرة كنت مع صحابي، وانت أصلا ما كنتش. صاحبك بيسألك دفعت كام في الحاجة دي، فتزود أو تنقص في الرقم عشان تبان أكبر، وتقول في نفسك ما هي كذبة بيضة مش هتأثر. زي إنك تقول لصاحبك إنك مشغول وإنت قاعد بتتفرج على فيلم، أو تعتذر بكذبة علشان ما تحضرش حاجة مش عايزها. بتحس إن الموضوع بسيط، صح؟ لكن تعال نشوف هل الكذبة الصغيرة فعلا مش بتأثر؟ في غزوة تبوك الرسول صلى الله عليه وسلم دعا المسلمين يخرجوا معاه. الحر كان شديد والطريق طويل. المنافقين وقتها ما كانوش عايزين يخرجوا، فعملوا إيه؟ بدأوا يجيبوا أعذار كدابة ويقولوا يا رسول الله مش قادر، عندي ظروف، عندي كذا وكذا. وفضل الكذب جواهم يكبر. الكلام شكله صغير لكنه في الحقيقة كذب. كذب بيبعدهم عن الحق، كذب بيكشف إنهم مش صادقين. وربنا ذكرهم في القرآن الكريم، حتى القسم بالكذب منفعهمش. الكذب الأبيض اللي بنعتبره هزار أو تافه بيعمل إيه؟ بيكسر ثقة اللي قدامك فيك، بيخليك تتعود وتلاقي نفسك بعد شوية بتكذب كذب كبير. والأخطر إنك بتضحك على نفسك قبل أي حد تاني. عشان كده خليك صادق حتى لو الحقيقة تقيلة. اللي يقدرك هيقدرك بصدقك، واللي مش هيقدرك مش هيفرق معاه. كدبت، قلت الحقيقة، مش فارقة. بس صدقك هو اللي بيخلي صورتك قدام ربنا نقية. فخد بالك إن الكلمة قرار، والقرار مصير. فاختار دايما الكلمة اللي ترفعك مش الكلمة اللي توقعك. ولو افتكرت إن الكذب الأبيض مش محسوب، اسأل نفسك سؤال: تحب ربنا يكتب اسمي مع المنافقين ولا مع أهل الصدق اللي ذكروا في القرآن؟ فكر فيها.